موضوع الحكي يا ستي، عندنا أستاذنا الله يرحمه زكي نجيب محمود درسنا الفلسفة، دائما بيقول لنا يا أولادي انتبهوا، تكلموا ما تصوتوش. فرق بين أن نتكلم وأن نصوت. يعني هذا صوت، بس صوت، بس هذا ما له معنى. أحاول أقول لطلابي ترى الكلام معنى، بمعنى لما تحكي أنت تشكل حالة عقلية ذهنية. وعملت دراسة واقعية في الجامعة مع طلابي، عملنا تسجيل لخطابات 4 رؤساء عرب، وعملنا خطاب الرئيس الأمريكي اللي يسموه خطاب للأمة في السنة، وعملنا مقارنة بينها. خطاب الرؤساء العرب ال4 ما فيه ولا رقم واحد ولا معلومة واحدة. رح نسألك منين؟ وأنا مش هقول حتى لو سألت ما في ولا رقم ولا معلومة، كله كلام الوعظ مرة أخرى أن هذه الأمة وأننا في المستقبل كله تصويت برأيك؟ كله تصويت، ليس هناك كلام. لما قرناه بخطاب الرئيس الأمريكي ولا بيتكلم عن نسبة الجرائم داخل كل حي وش علاقتها بعدد سيارات البوليس وبالبطالة، ولما تصير في أزمة في جنوب شرق آسيا وتصير أزمة في العملات كيف حتتأثر الولايات المتحدة في العملة، وحققنا هالكثر في نسبة الجريمة وهالكثر في الكذا وسنحقق الأرقام الفلانية. ناس تلتزم في أشياء. إحنا مشكلتنا في الكلام، كلامنا مرسل، عشان هيك نستانس بالكلام العاطفي ويظل اللي ما له معنى، اللي ما في قضية ومريح. كثير منا يقعد أمام زعيم، وما أكثرهم الزعماء والسياسيين، يتكلم لكي لا يقول شيئا، وأن هذه الأمة وتاريخنا المجيد ويجب أن نعمل كذا، وبعدين وين رايحين؟ شو بدك تقول لنا؟